عليكم. معكم بأمين سور لاشين ماغما أمين سور يوتيوب. في الحلقة تاع اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على الآيفون 6 أوريجينال. غادي نخبركم بأهم لي ديتاي اللي تفرقوا بيناتهم بين آيفون 6 أوريجينال و آيفون 6 كوبي. كاين واحد لي كوبي هاي كواليتي، يعني هاي كوبي تاع الإمارات، مخدومين في كوريا، ينباعوا في الهند تاني والإمارات. بيان سور راهم يسوقوهم هنا عندنا في الجزائر. بيان سور الواحد يحرز روحه بلي يدفع اون كروند سوم دارجون بعد يشري ان تليفون كوبي ا لوريجينال. بيان سور سي غراف. بون، عندنا لي تليفونات هاي كوبي يشبهوا في الديزاين 100% ايفون 6 اوريجينال، يعني كون ما تكونش تعرف الايفون 6 اوريجينال وديجا تعرف لي كاركتيرستيك ديال الايفون 6 اوريجينال باش يتمثل به. بيان سور غادي سي ان غران فافوري تشري ان ايفون 6 كوبي ونتا على بالك بلي الايفون 6 اللي راه عندك اوريجينال. و المهم ان شاء الله درنا هاد لا فيديو باش ما نوقعوش في هاد المشكل. غادي نخبركم على الايفون 6 اوريجينال والمواصفات تاعه. بون كيما راكم تشوفوا معنا عندنا هنا ان ايفون 6 اوريجينال. بيان سور الايفون 6 كوبي عندي دروك التليفون راه ماشي ايتان مي اون مود فيري. التليفون الهاي كوبي فيه ميم توتش اي دي، بصح توتش اي دي تاعه تخدم كاع مع الناس، ستادير اللي يحط الصبع تاعه ينحل التليفون مالغري كون تنسى لو كود دو ديفيروياج. بون عندي غادي نشوف انا باغ اكزومبل عندي هاد الصبع مانيش مدخله، غادي نشوفو. بون هنا توتش اي دي كما كتشوفوا معنا التليفون راه قالنا غير سي. عندي هنايا لاندكس راني ديجا معمره في التليفون، تحط صبعك التليفون يلحن نورمال كما راكم تشوفوا معايا. نعاودو نشوفو نسيو بان دوا وقت اخر. بون سييت قبيله كيسموه سيي بهذا كما راكم تشوفوا. هيا غير سيي. عندي باغ اكزومبل البوس، نحط البوس تاعي سي بون. لو كان التليفونات الهاي كوبي يتفتحوا كاع مع لي زومبرينت. بيان سور هذه لا ديفيرونس الاولى اللي نجمو روماركو. بون في الكوتي ديزاين عندنا الكوتي ديزاين الهاي كوبي يشبه 100% الديزاين تاع الكوبي اوريجينال. بون عندنا انا هنايا راني داير السيرسو راني مركبه، يعني كما تشوفوا معنا هاد اللي كيسموه باش نسيي نمينيميزي شويه لي ديغاد اون كون التليفون يضرب في الكوتي ولا باش ما يخليليش لي طراس. وعندنا ان كابتور لومينو، عندنا الكاميرا فرونتال لا كام فرونتال، وعندنا ليكرون، عندنا البوطون هاوم فيها توتش اي دي تستحمل حتى ل5 تاع لي دوا. بون عندنا هنايا كما راكم تشوفوا معانا صورتي تاع الباف، وعندنا هنايا البريز جاك، عندنا هنايا المايك، عندنا هنايا الكابل الانترفاس كابل لايتنينغ. كما راكم تشوفوا معايا هنايا عندنا اللوغو ابل، عندنا هنايا لا كاميرا برينسيبال لايفون معاها الفلاش، وعندنا هنايا كما راكم تشوفوا معايا هنايا ايفون ديزينيد ان كاليفورنيا اسامبلد ان تشاينا. عندنا ايفون فيهم شحال من مارك، هذا ا 1586. غنشافها بينا ولا لا تنسي. بون غادي نبدو، غادي نخلي التليفون على جهه ونبدو بلا بوط. عندنا لا بوط ايفون 6 كما راكم تشوفوا معنا في لاطاي تاعها كيما هكا لي هما اون طاي موين، بصح لي بواط تاع ايفون 6 كوبي غادي لي طاي تاعهم كبار شويه. مام هنايا ما كانش مصور ليكرون داكي تاع الاي او اس كما راكم تشوفوا معنا. عندنا هنايا ان ايفون ترونسبارون، ها هو الايفون.
بون كاين في الهاي كوبي غادي تلقوا هنايا لي زيكون دو يو اس مديسيني، تلقى ان ايفون هكا مديسيني. بون ستين كوبي بيان سور. عندنا تاني في الحالة تاع الايفون لابوط تاع الايفون، عندنا ننصحك باش تدروها شويه باش تنحل، ما تنحلش نيشان كما راكم تشوفوا معنا. بون عندنا هنايا لو سيبور نحطو الايفون تاعنا. عندنا البلاستيك، بلاستيك سي ان بلاستيك دو كاليتي، ما يطبقش بصح في لي كوبي يطبق نورمال عادي. في لي كوبي ما تلقوش هنايا هذا هنا الفي تاع الكاميرا ما غاديش تلقوه بيان سور. هكا باش ديفيرونسو هكا باش نديفيرونسو. الكوبي بون عندنا في الايفون 6 لابوط مكانش ايفون 6 مكتوبه، كاينه ايفون. هنايا ابل بالك تبغي تريسيكلي لي بوط تاعها، علاه ما بغاش ديزيني لا فيرسون دايفون في لي بوط. وعندنا ملي تقلبوا هنايا غادي تلقوا دي انفورماسيون جينيرال على الايفون تاعكم. هنايا لتحت كاع غادي تلقوا ابل اي ان سي كدا كدا كدا. هذه في الكوبي ما غاديش تلقوها، هاد لا رومارك التحتانية هنا سي او ريسيكلي سي بون، هذه ما غاديش تلقوها يا جماعة، تاني حوزوا رواحكم سي بون. عندي هنايا التليفون تاعي approved in all Europe country كما راكم تشوفوا معنا تحت 682. التليفون تاعي هذا مشري اون فرانس. غادي تاني نعطيكم اينيدي كيفاش تتاكد من لا بريمير ايطاب بالايمي، تاكد بلي التليفون هذا كوبي ولا اوريجينال. غادي نوريكم واحد لا فوتو هنايا تبغي تكونسيتي تاعك الايمي في ابل ايمي موبايل. نشوفوا هنا معنا. عندي هنايا الايفون تاعي اوفرير، انا البارح درت لو تيست اوكي. عندي هنايا لو ويندوز 10 دانيير فيرسيون دو ويندوز كما راكم تشوفوا معايا هنا. بون ها هو السيت ايمي ايفون ايمي انفو. هذا السيت دخل فيه الايمي تاع الايفون تاعك، يعطيك كاع لي ديتاي على الايفون تاعك اذا كان اوريجينال، اذا كان كوبي ما غاديش يخرج لك يا جماعه. كما راكم تشوفوا معنا ايمي ايفون، هنايا دخل الايمي تاعك وراني فاسي. ها هو انا دخلت الايمي تاعي خرجني ايفون 6 6 جيجا سيلفر. يعطيك الايمي السيريال لوبسيون فايند ماي فون راني دايرها اون. يعطيك ميم لا دات تاع لا فاكتور. عندي الايفون 6 تاعي مشري لو 9 مارس 2015 او فرانس. الكارير بويك افر تاع ليبري اوفيسيال بيان سور. concernant le prix c'est 700 €. C'est bon. بون نكملو دركا. عندنا هنايا لابواط تاعنا، قلنا ما تفتحش رابيد. عندنا هنايا لو بلاستيك نحطو عليه الايفون لا هاي كاليتي بون ما يطبقش. تلقوا هنايا عندنا ان فيد هنايا غون تاع الكاميرا. وعندنا هنايا الكاتالوج كنت حله. غادي نلقوا هنايا اسمح لنا باش نقلعوا الكارت سيم. من تحل غادي تلقى نفتحو معاكم تلقى لي لوغو تاع الابل تبغى تلصقهم عندك مش عارف هنايا. وعندنا هنايا دي جيد كما راكم تشوفوا معنا على الايفون. هادو كاع في الكوبي بيان سور ما تلقوهمش. بون هنايا عندي البلاستيك اللي كنت مغطي بها الايفون باش نقلعها. عندي لا فاكتور. عندي هنايا لو شارجور. بون شارجور شارجور اوريجينال. بديت تلقوا لي ريفيرونس بيان سور هنايا مكتوبين تحت. شوف راهم يبانو ولا لا. اسي نفوكاليزي. شوفوا معنا اللوغو تاع ابل كلشي بيان سور لي زاكسيسوار اوريجينو دابل. بون عندنا الكيتمان تاع ابل. عندنا هكا القفصة تاعها سي شيك فيها لو لوغو دابل هنا. سنيب
كيتمن لا بلاستيك تاع هاي كواليتي، يعني متفرقش بينا بهم بلاستيك نورمال كيما راكم تشوفوا معايا. عندنا لو كابل هنايا، كابل يو اس بي لايتنينغ، الكابل لايتنينغ، الكابل لايتنينغ. دونك نخبركم كاينه اون فيش تكنيك تقول الكابل لايتنينغ كيفاش تيكون اوريجينال ولا لا. عندكم هنايا راكم تشوفوا باللي لي بوين دو كونيكسيون راهم سودين، يعني مخدومين خدمه ستادير بروبر. عندنا في الكوبي غادي باينه لا سودير تاعهم، تلقوا لا سودير تاعهم باينه نورمال، متلقوهمش هكا غون، ما تلقوهمش، تلقوهم مسوديين، وين تنجم تعرف ديريكتومون بلي هادو كابل. فرق بينه بين لوريجينال، بيان سور ملي تلقاه مسودي تعرف بلي مراهش اوريجينال، كيما هنايا راه معانا لا كاليتي دو فابريكاسيون اي اوت، خاطش عندنا اللايتنينغ هذا اوريجينال من ابل. بون غادي نفوتو شويه نشوفو مع بعض، غادي نلقو designed in California assembled in China مكتوبة في الكابل عندي. دقيقة برك. بون عندنا هنايا ليدونتيفيكاسيون، شحال راها تبين لنا، شحال راها تبين لكم لهنا. designed by Apple in California assembled in China. وعندنا هنايا واحد لي شيفر راهم مكتوبين 2 4 6 8 10 نظن 12 شيفر. بون تفيريفوهم بيان باش تعرفوا بلي كابل لايتنينغ اسكو سي اوريجينال ولا دوزيام. بون تاني هنايا شفنا في الانترفاس لايتنينغ قلنا بلي لي كونيكتور ما راهمش مسودين، يعني مخدومين بيان. وعندنا هنايا مين تشوف، عندنا هنايا وين مقسوم اليو اس بي، عندنا هنايا الكوتي هذه اللي خارجه منها على الخط، تشوف من جهه لاكوش. اذا لقيتهم تشوف من جهه لا دروات عرف بلي تاعك سي كوبي سي بون. عندنا هنايا لتحتها، هذه هنايا لتحتها سي ليس، يعني ما راهش ما كانش حاجه تخشونيه ولا سي ليس ترو ليس. بون من نقلبوا منا دقيقه، بون من نقلبوا الكوتي اللي منا غادي نشوفوا بلي لا كولور تاع لي كونيكتور راهم جولد، يعني مذهبين. او ميم طون تاني بون الاخر ما راهمش مذهبين، تلقاهم بلاك لا كولور تاعهم نواغ ولا كري. عندك ميم من تشوف هنايا بون ما كانش حاجه لداخل كاع، وين يكملوا لي كونيكتور ما كانش حاجه كيما نقولوا حنايا محفوره، ولا تلقاها نورمال بيضاء نورمال. بون هادو جينيرالمون اهم يتميز بهم الكابل لايتنينغ اوريجينال. بون شتنا لابواط، عرفنا قاع فيها، شتنا قاع لي ديفيرونت اكسسوار. بون دركا نعاود نولي للتليفون. التليفون قلنا يتحل بالاي دي الكونسيرنون تاعك نتا، يعني ما غاديش نيمبورت كال اي دي توتش اي دي تحله كما في التليفون كوبي. عندنا نيمبورت كال توش ديفيري تليفون اون كا او بار اكزومبل في لي زوتر تليفون تنسى الكود، نجم تولي تحط الصبع تاعك، اي واحد يحط صبعه ينحل. بصح عندنا في الايفون 6 اوريجينال كما قلنا لكم قبيل عندنا غير لي توش. سي بون غيسيي نحطو هنا طري بيان. بون في الكوبي اليو او اس ما تفرقوش بينه بين يسموه التليفون اوريجينال بارابور للكوبي. بون في الكوبي هو مراش اي او اس، هو اندرويد. اندرويد
سيستم اي او اس. صاي طلع لي زيكون اي او اس، طلع هنايا لابواط هنايا دون نوتيفيكاسيون. كيف عندنا النوتيفيكاسيون، عندنا دونجلي اجوردي سي بون. عندنا هنايا باش نطلعو ناكتيفو الوي في، لا طورش، الاير دروب، الكالكولاتريس. نفس الشيء كيما اي او اس ديغيزي تاع الاندرويد. بون عندنا باش جينيرالمون باش نفرقو هكا توجور هنايا في الاوريجينال راكم تشوفوا عندنا هنايا في البول لايتنينغ عندنا الكونتور راه كما نقولوا هنايا اون ميتال سي بون. كما راكم تشوفوا معايا الكونتور راه اون ميتال. في الكوبي ما تلقوش اون ميتال، ما تلقوش كاع الكونتور هذا اصلا كاع ما كاينش سي بون. عندنا هنايا الومنيوم، في الكوبي غادي تحسوا بلي سي دو بلاستيك لا كوك. بون نولوا للسيستم. بون شوفوا معنا اليو او اس تاع الايفون اوريجينال كيف الويد. لا كونسيبسيون هاردوير و سوفتوير ابل، سي بور سا السيستم تاعهم ترو اوبتيميزي. بون عندنا جينيرالمون تدخل هنايا لي بارامتر. عندك كنت تدخل في الاي او اس ديغيزي، كنت تدخل جينيرال وتشوف اوتيليزاسيون. غادي هنايا في جيري دو ستوكاج وتخرج كيما هاك. ميم هنا في الاوتيليزاسيون غادي في الاي او اس ديغيزي تخرج لك اكسترنال يو اس بي و انترنال ستوراج، اكسترنال ستوراج. بون هنايا ما عندناش في الايفون اوريجينال، عندك ستوراج انترن وحده ما تبدلش. هادي هما في الكوبي تلقاه 8 جيجا 16 32 64 128. عندنا في الايفون 6 اوريجينال عندنا غير 16 جيجا 64 جيجا 128 جيجا با بليس. بون غادي نوريكم اون ايماج هنا. عندنا تاع ايفون 6 كوبي. بون سي بون هادي شفناها. اوفرير كما راكم تشوفوا معنا. عندنا هنايا هاد الايفون 6 راكم تشوفوا هنايا في الكوبي مكتوبه ايفون 6، في الاوريجينال ما تلقوهاش هذه كما شفناها قبيل. عندنا هنايا في الاوريجينال عندنا دو سنسور، عندنا السنسور دو لا لوميير وعندنا الكاميرا فرونتال بليس البورت بارلور. في الكوبي عندنا ان سنسور زياده هو مش عارف بالك كابتور تاع موفمون مش عارف جو سي با. عندنا مام هناكم تشوفوا الصوره تاع ايفون 6 راها مصوره هنايا بيان سور كوبي. كيما تشوفوا هنا عندنا هاد السونسور راه زايد، مش عارف انايا لا تبان غايه ولا لا. عندنا هنايا الكونتور دو ميتال باين بلي ما كاينش هنايا تاع البور لايتنينغ، باينه بلي ما كاينش. بصح في الكوتي تاع الديزاين نفس لاطاي نفس الديزاين سي 100% كوبي. بون عندنا مام تنجمو تشوفوا في الكوبي اذا طاح بين يديكم. عندنا هنايا هاد لو لوغو نجي ينقلع، يعني تنجم تقلعه هنايا سي انتيغري مع لاكوك، ما تنجمش موديفي فيه. عندنا هنايا كيما راكم تروماركو معنا في الايفون 6 في الكاميرا هنايا تخرج شويه، بصح هنايا لا بروتيكسيون اللي دارتها ابل على الكاميرا تاعها برينسيبال هادي سي دو سافير. لا كاليتي تاع الزيت سي دو سافير، يعني لا اوت كاليتي ما يتكسرش سيمبلومون. بصح في لي زوتر كسموه زاج نورمال يعني يتوندوماجا تري فاسيلمون. بون اذا حبيتو تشرو، اذا شريتو الكسموه ما تنسوش تركبوا برك السيرسو. عندنا هنايا الانكاساب باش برك تحمي التليفون تاعك اون كا وين. كونسيرنون لي بيرفورمانس تاع التليفون اوريجينال كما راكم تشوفوا معنا. عندنا هنايا في بيان سور كاين ديفيرونس كبيره مع الكوبي. الكوبي كاع ماش تليفون فيه
ماغري دي فوا تلقاو فيه بيرفورمانس دو ماتريال ملاح شوية بارابور سي بي يو لا رام، بصح ماشي كيما الايفون 6 بيان سيغ اوريجينال. بون عندنا هنا بون لابليكاسيون الا صلاتي ابليكاسيون مليحة بزاف، تلقاوها في الاب ستور تاع الاب ستور تاع الايتونز. الاب ستور تاع بون يهضرنا على الاب ستور. الاب ستور تاع لي تليفون كوبي هو اب ستور جوجل ستور، ها ماشي كيما تاعنا هنايا نقول ستور تاع ابل كيما تشوفوا معنا. هذا هو الاب ستور تاع ابل. بون راكم تشوفوا معنا الاب ستور تاع ابل. بون في لي تليفون كوبي باين بلي سي جوجل بلاي. باغ اكزومبل سا عندك جيت بعد انستال تديه هنا دي زانفورماسيون كونسيرنون لي زابليكاسيون. بون نولو لي بيرفورمانس. عندنا هنايا الانتوتو بنش مارك. الانتوتو بنش مارك انا ديجا كنت داير عندي صافي لونطوني داير هاد التيست باش تعرفوا البوان. بون البوان انتوتو بنش مارك سي واو مونستر باسكو ايفون 6 مكلاسي الاول كاع في لو موند بارابور لي ديفايس لي كاينين ماغري الاس 6 اتش ماغري كاع لي فيه كاباسيتي ماتريال اوتر ما يلحقش الايفون. عندنا هنايا كما راكم تشوفوا معايا ايفون 6 your device is incomparable this is your word. بون لي ديتاي كما تشوفوا معنا 50000 ملتي تاسك البوان سي بي يو. بون ما خاصنيش بوان بغيت نشوف برك لي زانفورماسيون تاع التليفون باش تشوفوهم معايا. هيا عندنا البراند ابل le modèle iPhone 6, l'OS 8.4, le modèle CPU Apple A8, CPU de calcul, le CPU de mouvement, je crois c'est moi M8, عندنا rendered و GPU Power VRG 664 ou 6450 M4 و GPU 4 cœurs جماعة c'est-à-dire GPU يعطيك دي بيرفورمانس مش جاهدين بزاف في لي جو. تريتمون تاع هذاك كاش تريتمون تبغوا ديروه ولا عندكم لي ميور بيرفورمانس هنا. سي بي يو موديل A8 2 كور 1.4. هي بيان سور 4 كور. عندنا جي بي يو 4 كور بيان سور. لا رام 1 جيجا. فريكونسي 1.4. بون نجي نقول بلي الايفون 6 فيه 7 تاع لي كور. عندنا 2 كور سي بي يو بور لي كالكول. عندنا 1 كور M8 c'est un CPU de mouvement وعندنا 4 كور دو جي بي يو. 4 كور جي بي يو مالغري الاس اس اتش ما تلقاوش فيه 4 كور جي بي يو مجهد كيما اللي كاين في الايفون 6. بون اكسس واي فاي جي بي اس واي فاي بلوتوث باتري ليفل 55% اي او اس فيرسيون 8.4 لي سنسور جي سنسور بروكسيميتي سنسور لايت سنسور كومباس ديستانس سنسور جيرو سنسور بريشر سنسور سي بون. بون سيرتو عندنا لو بوان سي 50389. هنا ميم انطوطو باش مارك يقولك بلي واو مونستر يعني سي ان تليفون تاعك سي ان مونستر بارابور ا لي زوتر. بون عندنا نجم مش عارف نجم لونسي ان جو في ساعة نشوفو بين الكاليتي شوية برك نعطو اون ايدي. بون عندنا ماني عارف عندنا ليوس نونسي برك ليوس نشوفو برك الكاليتي دو غرافيزم تاعه. دونك يساع معنا لو جو فلويد في تري جول.
même sortie de son, la meilleure qualité, graphisme la meilleure qualité, les performances hautes, la meilleure qualité. C'est tout à fait l'original bien sûr. الكوبي ما تصورش باك تلقى هاد لا كاليتي بيان سور، لا كاليتي تاع الكوبي سي اون كاليتي ميديوكر. سي بون. ميم كنت بغيت نوري جو بصح كاع مخرجش منه. بون سي بون. بار هادي كونسيرنون لي بيرفورمانس. المهم نتمنى تكونوا برك ديتو اون ايدي على لي بيرفورمانس ولا الكوتي ماتريال داخل تاع الايفون 6. ديتو اون ايدي على الايفون 6 اوريجينال، و اهم ما يميز الايفون 6 اوريجينال على الكوبي. انا حبيت برك نعطيكم اون ايدي باسكو ديجا شفت انا دي فيديو سور يوتيوب وشفت ديجا دي ايفون تحسب اوريجينال، حتى انا دي فوا كنت نشك تاعي بلي اوريجينال، حتى دخلت هكا حوست وكلشي ديت اون ايدي على الايفون 6 اوريجينال في الايمي انفو، حتى دخلت شت مالغري درت دي بتيت كومباريزون مع التليفون اللي عندي بانو لي ديفيرونس. بون دون تو لي كا ميرسي على المشاهده، ونتمنى تكونوا ديتو فكره، واذا حبيتوا المزيد من الحلقات عندنا انسكروا معنا في لاشين تاعنا. بون تري بيانتو مع فيديو اخر، حلقه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.